بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جربت أعمل رولات الكاسترد. طريقتها جدا سهلة وطعمها رهيب. تعالوا نشوف خطوات العمل خطوة خطوة. في البداية للعجينة، عندي هنا ماي دافي، أضيف ملعقة كبيرة من خميرة فورية وملعقتين إلى 3 ملاعق من السكر، وعندي هنا بيضة واحدة. طبعا كلهم بحرارة المطبخ، البيض بحرارة المطبخ والماء أيضا يكون دافئ شوية، وأحطهم على الجنب. وهنا عندي طحين رقم 1، حطيت حليب بودرة 3 ملاعق، وأضيف الملح، ملعقة صغيرة من ملح. مكونات الجافة أخلطهم مع بعض، أقلبهم، وبعدين أنزل بخليط الخميرة. الحين نبدأ نعجن شوي شوي، ونضيف ماي دافئ بالتدريج حتى نحصل على عجينة طرية وناعمة. شوي شوي نضيف الماي، والحين لما تلم العجينة أضيف ربع كوب من زبدة تكون يعني بحرارة المطبخ أو تكون سائحة، ما مشكلة. هذه عجينة خلاص جاهزة. الحين شوية أعجن باليد وأترك العجينة تختمر في مكان دافئ وتتضاعف حجمها مثل ما تشوفون العجينة طرية. وحتى تختمر العجينة نجهز الكاسترد. عندي هنا كوبين من حليب، حطيت عليهم 3 ملاعق كبيرة مليانة من سكر، ممكن نزيد أو ننقص السكر حسب الرغبة. وحطيت 3 ملاعق كبيرة من بودرة الكاسترد، تقريبا 3 إلى 4 ملاعق. أقلبهم كلهم على البارد، وبعدين أرفعهم على نار، وبالتحريك المستمر على النار حتى تتماسك الكاسترد. ولما يتماسك بهذا الشكل أضيف ملعقة صغيرة من زبدة، مكعب صغير من الزبدة، وأضيف أيضا شوية من قشطة، من ملعقة إلى ملعقتين قشطة، وأيضا ملعقة صغيرة من فانيلا. أقلبهم كلهم مع بعض، وطفيت النار، ونترك الكاسترد حتى تنزل الحرارة شوية وتصل لحرارة المطبخ. نزلت الكاسترد في صحن آخر، وأغطي بنايلون، نايلون يلامس سطح الكاستر عشان ما تتكون عندنا قشرة. ولما تهدى الحرارة أضرب الكاسترد بهذا الشكل بالمضرب الكهربائي أو بالهاند بلندر أو بالمضرب اليد. وهذه عجينتنا اختمرت وتضاعفت حجمها. ونفرد العجينة على شكل مستطيل، والسمك يكون تقريبا نص سنتي، يعني ما تكون غليظة سميكة جدا ولا تكون رفيع جدا. طبعا أنا عملت شكلين، يعني شكلين من رولات الكاسترد، نراويكم كيف عملتها. أنا الحين بشيل الأطراف شوية عشان تطلع عندي يعني متناسقة كل الحواف. وبعدين هذا الكاسترد، جبت الكاسترد وأفرد الكاسترد على العجينة بهذا الشكل، وبعدين أقطع. ممكن ألفها رول كامل وبعدين أقطع إلى قطع، لكن كذا طريقة أيضا سهلة. فقطعت على شكل شرائط، والحين ألف الشرائط نفس طريقة سينابون رول، نفس طريقة سينابون. ونكمل الباقي بنفس الطريقة، وأراويكم الشكل الثاني. يعني أنا رصيتهم في بايركس بهذا الشكل وبهذا الشكل، شكل يعني تكون قايمة، وشكل جالسة يعني عادية. أغطيه تختمر للمرة الثانية. شكل اللي عملته كذا قائم، أدهنهم بصفار بيضة، حطيت على الصفار شوية من فانيلا،
وحطيت شوية من جوز، ممكن تحطون لوز لكن مع الجوز أطيب، وأدخلهم الفرن حتى الاستواء. وبعد الاستواء طبعا على درجة حرارة 200 على حسب نوع الفرن، وحتى يتحمر من تحت، وبعدين حطيت على الشواية شوية حتى شوية أخذت لون من فوق. هذه بنتي تساعدني على عمل الصوص. هنا أخذت حليب محلى المكثف وشوية من قشطة، نخلط مع بعض فقط. هذا اللي أنا أريده، حليب المكثف مع قشطة. ممكن تضيفون شوية من جبن كريمي إذا تحبون. الحين الصوص هذا حطه على كاسترد رول، وأيضا على النوع الثاني نراويكم كيف الشكل. شوفوا ما شاء الله الشكل جميل. وهذا النوع الثاني طلعته من قالب، قلبته والحين كذا صلحت. وبحط أنا شوية من صوص الكراميل وشوية من صوص القشطة وحليب المكثف. شكله جدا جميل، ورولات مرة قطنية ولذيذة. أنصحكم تجربونها ولو مرة واحدة. يعني صراحة جربنا إحنا سينابون رول، لكن هذا الرولات أو كاستر رول أيضا يعني مرة لذيذ، والعجينة قطنية ما شاء الله. وبالعافية علينا وعليكم.